نبقاو ديما في لو موديل دو بيولوجي سيلولار لو شابيتر نيميرو 1 لو كور نيميرو. دونك عندنا لو بلان هذا باش ما تخلطلكمش لي زيدي من بعد. لو واش حنهضروا في لو كور هذا بربي ان شاء الله حنهضروا عفوا على الانتروداكسيون، يعني حيت عندنا انتروداكسيون على الدرس عموما على الاغشيه البيولوجيه، امبورطونس دي ممبران بلازميك، لي فونكسيون تاعهم، لا ستركتور و لا كومبوزيسيون شيميك و لي بروبريتي دو ممبران بلازميك، يعني الخصائص تاعها. دونك في الكور هذا على واش حنهضروا على الاغشيه البيولوجيه اللي هي لي ممبران بيولوجيك ستركتور اي فونكسيون. دونك واش نبداو بانتروداكسيون. واش حنقولوا؟ الاغشيه البيولوجيه هي عباره عن طبقات مزدوجه من الفوسفوليبيد تندرج بروتينات فيها بشكل غير متناظر وغير متجانس. يطلق على الغشاء الذي يحد الخلية اسم غشاء هيولي أو بلازمي، ويطلق على أغشية العضيات باسم العضية المعنية، مثلا غشاء نووي، غشاء ميتوكوندري. دونك هذا هما، يعني حب يقول لي باللي راه الغشاء الهيولي نقدر نسموه أيضا غشاء بلازمي، وأنه الأغشية اللي تحيط بالعضيات نسموها على حسب العضية المعنية، كما مثلا غشاء اللي خاص بالنواة غشاء نووي. نظن أنها واضحة. دونك لهنا واش حاب يقول لي؟ الغشاء البلازمي واش دوره؟ اولا هو يفصل ما بين الوسط والداخل والخارج خلوي. ثاني حاجه يتحكم في التبادلات ما بين الوسط الداخل والخارج خلوي، ويسمح بالتعارف الخلوي المتخصص ونقل المعلومات الى الوسط الخارجي. يعني نظن راها بالعربيه جد واضحه. الان راح نشوفوا لي ممبران سيلولار. دونك يعني ديما نبقاو في لي ممبران سيلولار، مي دركا شغل نقولوا هذوك العبارات بالفرنسي. دونك قبيله واش قلنا؟ انه هو فاصل ما بين الداخل والخارج خلوي، يعني هما فرونتيير لانتيريور الاكستيريور دو لا سيلول. دونك اول حاجه يعني لي ممبران سون انديسبونسابل على في، حاجه باينه يعني هما اساسيين في حياه الخليه. النقطه الثالثه انه ال permettent aux cellules de maintenir un milieu interne différent du milieu extracellulaire. دونك باينه شغل انه مادامها تفصل ما بين الوسط والداخل الوسط الداخل والخارج خلوي، مادامها تشكل حاجز ما بينهم، اكيد راح تسمح لي بانه تحافظ لي على المحتوى الداخلي للخليه. دونك elle possède une perméabilité très sélective، يعني عندها نفاذيه عاليه، يعني الاغشيه تميز بانها عندها نفاذيه عاليه. les constituants principales sont les lipides et protéines. يعني لهنا واش حاب يقول لي؟ حاب يقول لي باللي راها من بين المركبات الاساسيه في الغشاء هما لي ليبيد ولي بروتين، يعني الدهون والبروتينات. دونك لهنا ماهيش ترجمه حرفيه يعني الاساس الدور الغشاء الخلوي، لكن يعني هناك نقاط مشتركه ما بين النقاط اللي هضرنا عليهم قبيله بالعربيه. دونك لي فونكسيون دي ممبران سيلولار، يعني الوظائف تاعها بعد ما هضرنا على لامبورطونس. لي فونكسيون عندنا الاولى، يعني حنقراها لكم باختصار. الاولى تقول لي لا كومبارتيمونطاسيون، يعني حتكون تجزأ لي، يعني تفصل لي الوسط الداخل على الخارج خلوي. ثانيا لي زيشانج دانفورماسيون افيك دوطخ سيلول، يعني تسمح لي بتبادل المعلومات من بين الخلايا عن طريق باغ اكزومبل لي ريسبتور هرمونال. ثالثا لا ريغولاسيون دو ترانسبور دي زيون بروتين اكسيتيرا، يعني عندها دور في الريغولاسيون دو ترانسبور، في تنظيم النقل تاع مختلف العناصر. لي موفمون سيلولار، يعني الحركيه الخلويه كما تشكل الارجل الكاذبه كما الاطراح الخلوي. لي فينومين دو ريكونيسونس انتيجين دو سيرفاس، يعني ظاهره التعارف عن طريق الانتيجين اللي موجود في السطح تاعها. لا ريغولاسيون دو ميتابوليزم، يعني عندها دور في تنظيم الايض. واخيرا procure un site pour les réactions chimiques ne pouvant pas se produire dans un environnement aqueux. دونك بذلك نعود كملنا لهنا. الان راح نشوفوا لا ستركتور دي ممبران بلازميك، يعني كي نقولوا ممبران بلازميك ولا ممبران بيولوجيك كامل يعني نفس التسميه اللي هو نقصد به الغشاء البلازمي. دونك لا ستركتور تاعو حنشوفوها اول حاجه بالميكروسكوب اوبتيك، يعني بالمجهر الضوئي. كما نعرفوا المجهر الضوئي ما يبينش تفاصيل كما المجهر الالكتروني. اول حاجه دونك يعني دي فوا حتلقاو مثلا كيما هذه الفراز اون فرونسي، تلقى هذه لهنا الترجمه تاعها بالعربيه. دونك او ما لحقتوش معايا وانا قاعده نشرح عندكم هذا تبعوا عليه. عندنا en microscope optique la membrane plasmique apparaît
comme une limite finie entre le milieu intracellulaire et le milieu extracellulaire. دونك لهنا واش حاب يقول لي انه لما نشوف الغشاء البلازمي بالمجهر الضوئي راح يظهر لي الغشاء البلازمي عبارة عن حد دقيق تخيفين يعني ما بين الوسط الخلوي الخارجي والداخلي. بالنسبة للميكروسكوب إلكترونيك واش حاب يقول لي observe une très lamination de la membrane، يعني يظهر على شكل 3 طبقات. وشنو هما هذو 3 طبقات؟ une feuillette claire de 3 nanomètres ou entourée par 2 feuillettes sombres de 2,5 nanomètres. Chacun, l'épaisseur totale est donc environ 8 nanomètres. واش حاب يقول لي؟ بما تخلط لكمش يعني واش حيظهر لي؟ حيظهر لي 3 طبقات. الطبقة الوسطانية يعني الوسطى هي عبارة عن طبقة نيرة محاطة، يعني جاي فوقها وتحتها طبقتين عاتمتين. السمك تاع الوسطانية 3 نانومتر، والسمك تاع الداكنتين اللي الفوق واللي تحت 2.5 نانومتر. يعني السمك الكلي وش يظهر لي هو 8 نانومتر، يعني سمك الغشاء الكلي هو 8 نانومتر. دونك هذه هي كيفاش تظهر. هذه هي تظهر على شكل 3 طبقات. دونك الان راح ننتقلوا للكومبوزيسيون شيميك دو لا ممبران بلازميك. دونك من هذه الفقره كامل ما كان لها نتاعكم ونقراها. واش حاب يقول لي من الفقره هذه كامل؟ انه لا ممبران يتكون من لي ليبيد، يتكون من لي بروتيين، ويتكون من لي غلوسيد. بالنسبه لي بروتيين قادر يعودوا انتغري، قادر يعودوا بيريفيريك، وقادرين يعودوا غليكوليزي يعني كيما الجليكوبروتيين. دونك واش حاب يقول لي انه لو بوا سيك يعني الوزن الجاف تاع لا ممبران بلازميك من واش يتكون من لي ليبيد اللي هما لي فوسفوليبيد اي لي كوليسترول بنسبه 49%. ثانيا بروتين ريسبتور ترانسبورتور ولي زونزيم، تشمل يعني لي بروتين يشملوا المستقبلات والنواقل والانزيمات بنسبه 43%. دونك لهنا واش حاب يقول لي ليبيد فورمون لو سكوليت دو ممبران، واما لي بروتين اتاشي بلوز او موان او فوسفوليبيد. بالنسبه لي غلوسيد اللي هما غليكوفوسفوليبيد اي غليكوبروتين بنسبه 8%، يعني الدهون البروتين ولي البروتينات والغلوسيد. دونك بعد ما عرفنا شنو هو لا كومبوزيسيون بيوشيميك تاع لا ممبران بلازميك، كنا هضرنا قلنا انه يتكون من بين مكوناته هما لي ليبيد بنسبه 49% تقريبا. دونك لهنا حنهضروا على تنوع الاغشيه الدهنيه، لا ديفيرسيتي دي ليبيد ممبرانير. نقراو الفقره هذه. لي ليبيد دو لا ممبران سون امفيفيل، c'est-à-dire qu'ils possèdent un pôle hydrophobe orienté à l'intérieur de la bicouche et un pôle hydrophile orienté soit vers le milieu aqueux ou la extracellulaire soit vers le milieu aqueux intracellulaire. donc لهنا واش حاب يقول لي انه لي ليبيد ممبرانير هما عباره عن ثنائيه قطب. بوركوا ثنائيه قطب؟ كان فيهم قطب هيدروفوب يعني كاره للماء، يعني نلقاو موجه للداخل، واما المحب للماء الهيدروفيل نلقاوه موجه للخارج او نحو وسط مائي داخل الخلايا. دونك كما راكم تشوفوا لهنا. donc parmi les lipides membranaires il y a les phospholipides, le cholestérol et les glycolipides. donc عندنا فوسفوليبيد كوليسترول وغليكوليبيد، يعني هذو الزوج كنا ذكرناهم قبيل كي كنا نهضروا على البوا سيك. Ces lipides ont une répartition asymétrique au sein de la membrane, sont mobiles et déterminant la fluidité membranaire. donc واش حاب يقول لي هنا؟ حاب يقول لي بلي راهم لي ليبيد هذو عندهم توزع غير متماثل، يعني ما همش بنفس التوزيع على يعني على مستوى لا ممبران. واول ثاني حاجه انهم موبيل، وثالث حاجه هذه الموبيليتي تسمح لي بلا فلويديتي ممبرانير، هي اللي تعطيني الخاصيه تاع ميوعه الغشاء.
دونك نجو لتنوع الاغشيه الدهنيه. واش حيعود عندنا؟ قلنا بالنسبه لي ليبيد عندنا انواع بزاف، لي فوسفوليبيد ولو كوليسترول ولي غليكوليبيد كما كان يقول للساعه في الباراغراف. حنبداو باول نوع هو لي فوسفوليبيد، يعني النوع الاول من الليبيد تاوعنا هما لي فوسفوليبيد. واش حاب يقول لي؟ لي فوسفوليبيد présentent une tête hydrophile phosphate et groupement spécialisé et une queue hydrophobe chaîne d'acides gras. واش حاب يقول لي؟ لي فوسفوليبيد ديما نلقاو فيهم القطب المحب للماء هو فوسفات وجروبمون سبيسياليزي، وبالنسبه للقطب الهيدروفوب نلقاو فيه سلسله من الاحماض الدهنيه. دونك بالنسبه للفوسفوليبيد فيهم نوعين. النوع الاول هو لي غليسيروفوسفوليبيد. من واش يتكون كوريسبوندون اسوسياسيون دو. من واش يتكون من غليسيرول دو زاسيد غرا يعني حمضين دهنيين، اسيد فوسفوريك حمض فوسفوريك، اي الكول كحول، اي اسيد اميني واحماض امينيه. دونك هذا بالنسبه للغليكو فوسفوليبيد، غليسيرو فوسفوليبيد عفوا. بالنسبه للثاني سفنغو فوسفوليبيد من واش يتكون؟ correspondant à l'association de sphingosine, acide gras, acide phosphorique, alcool ou acide aminé, on obtient ainsi la sphingomyéline. دونك كيما تجي تشوفوا هنايا كاين عناصر مشتركه ما بين هذو النوعين. العناصر المشتركه هما وشنو؟ هما لاسيد فوسفوريك، وانه قادر يتكون من الكول او اسيد اميني و اسيد غرا. هذو العناصر المختلفين. اما بالنسبه لهنا غليسيرول، وهنا نلقاو سفنغوزين و اوبتيان انسي لا سفنغوميلين. دونك هذو هما الاختلافات اللي كاينه ما بين النوعين. الان راح ننتقلوا للنوع الثاني من الليبيد بعد ما هضرنا على النوع الاول من الليبيد اللي هو الفوسفوليبيد. دونك الان راح نهضروا النوع الثاني من الدهون الغشائيه هما لي غليكوليبيد. دونك لي غليكوليبيد هما ليبيد لي ا دي سكر. من الاخر غليكوليبيد، غليكو هو سكر والليبيد هو ليبيد. دونك ليبيد تعود مرتبط مع الجلوكوز سموه غليكوليبيد. لي غليكوليبيد سون دو تيب. on trouve les glycéroglycolipides et les sphingoglycolipides. دونك كيما قلنا قبيل بلي راهم لي فوسفوليبيد فيهم النوعين هذوك، دونك اوسي لي غليكوليبيد فيهم هذو النوعين بلا ما ندخلوا في التفاصيل تاع التكوين. دونك النوع الثالث من لي ليبيد من الدهون الغشائيه هو الكوليسترول. دونك لو كوليسترول est uniquement présent dans les membranes des cellules animales. يعني هو اول حاجه الكوليسترول ركزوا على هذه النقطه انه يتواجد فقط في خلايا يعني في اغشيه خلايا الحيوانيه، الخلايا الحيوانيه. on y fait il est absent des cellules végétales et des bactéries. مقابلها انه ما نلقاوش في les cellules végétales والبكتيري. Le cholestérol est composé d'un noyau stéroïde hydrophobe, d'une queue hydrophobe et d'une fonction alcool hydrophile. دونك واش حاب يقول لي؟ لا موليكول اي دونك امفيفيل. دونك هي لا موليكول تاع الكوليسترول هي امفيفيل يعني ثنائيه قطب. شو معناها؟ لانه يتكون الكوليسترول من واش؟ يتكون من نوايو ستيرويد كارهه للماء، وذيل ايضا كاره للماء، ووظيفه كحوليه محبه للماء. لهذا قلنا انه هي ثنائيه قطب. بالنسبه للماء représentant environ un quart des lipides membranaires et influence la fluidité membranaire. دونك حاب يقول لي باللي الكوليسترول يشكل لي ربع دهون الغشاء، وهو اللي اثر على لا فلويديتي ممبرانير، ياثر على ميوعه الغشاء. دونك هادو بعد ما كملنا الان تنوع الاغشيه الدهنيه، دونك هادو الانواع الثلاثه نلقاهم في لا ممبران كيما قبيله كنا نشوفوا في النموذج الفسيفسائي المائع. واش شفنا؟ دونك هادو كامل نلقاوهم راح يوضحوا لنا الصوره اكثر واكثر في النموذج الفسيفسائي المائع. راح نلقاو كوليسترول، وراح نلقاو غليكوليبيد، وراح نلقاو الفوسفوليبيد. يعني هذه الانواع كامل حتبان لنا في النموذج الفسيفسائي المائع.
دونك بالنسبه لنموذج الفسيفسائي المائع، كما تلاحظوا يعني فسيفسائي مائع يعني نعرفوه من قبل. اول حاجه يتكون من دو كوش، يعني يظهر لي بلي راه ممبران واش يتكون من دو كوش دو فوسفوليبيد. Donc c'est ça, deux couches de phospholipides, protéines à la surface et à travers. يعني تلقاو فيه بروتينات انتجري ولا بيريفيريك كما شرحنا، بوليساكاريد اتاشي او ليبيد او بروتين. يعني بوليساكاريد يعني يا اما تلقاوها مرتبطه بلي ولا بلي عفوا بلي ليبيد ولا بلي بروتين. كوليسترول انتر لي فوسفوليبيد، يعني نلقاو كوليسترول ايضا بلا ما ننساو الكوليسترول. دوك كما تلاحظوا لهنا ها هم غليكوبروتين يعني مرتبط بالبوليساكاريد، هذا عبيه سماه غليكوبروتين. دونك لو بروتين دو سيرفاس ها هم كما تلاحظوا جاي في سيرفاس، بروتين انتراممبرانير يعني انتغري، و كوا اوسي كوليسترول هاي اللي هنا جزيئات كوليسترول. دونك لهنا على واش سميناه فسيفسائي مائع؟ لانه مائع لانه مكوناته دائما تتحرك، وفسيفسائي يعني التركيب الغير متجانس للجزيئات المكونه ليه. دونك هاي صوره اخرى يعني نتمنى تكون اوضح. دونك كما تلاحظوها هم منا لي جلوسيد، منها غليكوبروتين، منا بروتين بيريفيريك، منا بروتين انتراممبرانير، ومنا لي فوسفوليبيد يعني طبقه تاع الفوسفوليبيد، ومنا الكوليسترول. دونك تبين لي هنا مختلف الجزيئات اللي تكون منها. دونك بعد ما حضرنا على أهمية الغشاء، وظيفته، التنوع يعني الجزيئات اللي كاينه فيه، تنوع الليبيد خاصة، وهضرنا على نموذج الفسيفسائي المائع. الآن راح نشوفوا البروبريتي دي ممبران، راح نشوف خصائص الغشاء الآن. دونك أول خاصية عندنا هي لوتو اسامبلاج دي ليبيد. يعني واش قاصدين بها؟ انه عندنا لي phospholipides dus à leurs propriétés physico-chimiques s'assemblent de manière automatique en différentes sortes de structures suivant l'environnement. دونك لهنا قال لك على حسب l'environnement اللي راها فيه راح يصير لها تجمع ذاتي، يعني حتصير لها تجمع ذاتي يعني اوتوماتيكيا يصير تجمع ذاتي. كيفاش حيعود؟ لي ليبيد تقدر تتجمع على شكل طبقات، يعني شكل طبقة مونوكوش كيما الطبقة تاع الغشاء تاعنا مونوكوش، هذه الطبقة لي مثال. دونك راح تتجمع يعني حتتكور على نفسها. واما هنايا يعني اللي هنا طبقة واحدة. اما لي بيكوش فوسفوليبيديك permettant la formation de vésicules sphériques appelées liposome. تسمح طبقات الفوسفوليبيد ثنائية بتكوين حويصلات كروية تسمى الجسيمات الشحمية. دونك هنا كاين فرق، هذه طبقة أحادية. طبقة أحادية هذه لما تتكور على نفسها تعطينا مثال، واما طبقة ثنائية الطبقة كما تاع الغشاء يعني طبقة فوسفوليبيدية ثنائية لما تتكور على نفسها واش راح يصرى؟ راح يصرى انه تعطينا حاجة اسمها دوبيكوش فوسفوليبيديك. عفوا ما تعطيناش بوكوش فوسفوليبيديك، يعني بوكوش فوسفوليبيديك لما يعودوا يعني زوج مونوكوش فوسفوليبيديك. هادو لما يتكوروا على نفسهم تعطونا ليبوزوم. يعني انواع اللوتو اسامبلاج هو مونوكوش، مثال وليبوزوم. الخاصيه الثانيه هي عدم تماثل تناظر الغشاء. Donc toutes les membranes biologiques sont constituées de feuillettes dont les compositions lipidiques sont différentes, sauf le cholestérol qui se trouve en quantité équivalente dans l'un ou l'autre des feuillettes pouvant basculer facilement l'un à l'autre. Je قاصد بها لهنا قال لي باللي راها الأغشية البيولوجية تتكون لي من تراكيب دهنية يعني بقيم ماشي كيف في يعني مش في الكوتي هذا كيما في الكوتي هذا، يعني مش كيف ماشي متوازنة، يعني مش متناظرة، يعني مش كيما الجزيئة اللي نلقاها هنا هي نفس الجزيئة اللي حنلقاها هنا. قادرة واحدة نلقاها هنا وواحدة نلقاها هنا، مش ضروري كيف قادرة من يعود غليكوليبيد مش ضروري في الكوتي الاخر نلقاو غليكوليبيد، قادرة من نلقاو غليكوليبيد ولا ما كان والو. ها كيما راكم تشوفوه. دونك قالك صوف الكوليسترول اللي يتواجد بكمية متكافئة. علاه؟ لأنه يستطيع الانتقال بسهولة من وريقة لأخرى Donc le feuillette interne est caractérisé par. Donc là هنا واش حاب يقول لي؟
حاب يقول لي الوراقه الداخليه تاع الغشاء البلازمي. دونك هذه طبقتين فوسفوليبيديتين. دونك حنهضروا على الوراقه الداخليه واش كاين فيها. فوسفاتيديل سيرين، فوسفاتيديل ايثانول، امين، اي فوسفاتيديل اينوزيتول. اوكي، هادو انواع من الفوسفات. دونك هادو خصائص تاع الوراقه الداخليه، يعني ذو الجزيئات اللي نلقاوهم فيها. اما لو فييت اكسترن est caractérisé par sphingolipides، فوسفاتيديل كولين اي غليكوليبيد. اما بالنسبه للوراقه الخارجيه هذه اللي جايه من برا تتميز بهذو الجزيئات كاينين. دوك كيما تلاحظوا اللي كاينين في الفييت انترن ماشي كيما اللي كاينين في الفييت اكسترن، معناها اسيمتري ممبرانير. دونك لهنا راح ننتقل للخاصيه الثالثه هي لا فلويديتي ممبرانير، اللي هي ميوعة الغشاء. La mobilité des lipides est nécessaire pour l'activité cellulaire. Ils peuvent se mouvoir de différentes manières au sein de la membrane. يعني ميوعة الغشاء يعني حركية الدهون جد ضرورية في l'activité cellulaire. أول حاجة يعني كيفاش قدرت تتحرك هذه الدهون. دونك كيما قلنا قبل، قلنا لي ليبيد هما العنصر الأساسي اللي يعطينا الخاصية تاع ميوعة الغشاء. قالك par rotation rapide autour de leur axe، يعني الدوران حول محورها، ولا par la diffusion latérale au sein d'un même feuillette، mouvement très fréquent et rapide. Donc la par diffusion enfin transversale، le passage d'un feuillette à l'autre، يعني جو تقفز ما بين ورقة والأخرى. هي يعني الحركة هذه rare et lente يعني نادرة. par la flexion des chaînes acides gras des lipides. Donc la fluidité membranaire intervient dans différentes fonctions cellulaires. دونك بالنسبه دوكا بعد ما عرفنا مختلف الحركات اللي قادره تقوم بها الدهون. دونك كما تلاحظوا هنا هو هذه رسمه شغل تبين يعني هذه لا فلويديتي بواش تسمح، شنو هي لي فونكسيون اللي تدعمها. لابسوربسيون، الامتصاص، لا سكريسيون، افراز، لا بروتيكسيون، حمايه، l'adhérence ou l'التصاق، communication التواصل، l'interaction التبادل، l'interaction avec la matrice يعني التبادل مع الحشو. دونك هذه هي الحوايج اللي قادره تسمح لي بها. بالنسبه لي بروتين ممبرانير قبيله كنا هضرنا على بروتين ممبرانير، قلنا كاين فيهم الانتغري كاين فيهم بيريفيريك، هضرنا عليهم في النموذج الفوسيفيسي المائي. maintenant نزيدو ندققو فيهم شويه. دونك بعد ما كملنا لي بروبريتي قلنا بلا عندنا ثلاث خصائص هي لا سيمتري ولا فلويديتي وال l'auto-assemblage des lipides. Donc les protéines membranaires, les protéines membranaires ont des rôles bien spécifiques au sein de la double couche phospholipidique, récepteur, transporteur phospholipidique, récepteur, transporteur, adhérence cellulaire, catalyse enzymatique, transducteur des signaux، etc. Donc من بين الوظائف تاع لي بروتين هما دور تاع تحفيز انزيمي، نواقل، مستقبلات. دونك بالنسبه للبروتينات فيهم انواع، عندنا بيريفيريك او اكسترانسيريك اللي هي محيطيه او خارجيه، sont localisés en dehors de la bicouche phospholipidique، sont accolés à la membrane. دونك كيما هذه دي ولا او هذو محيطيه. بروتين انتغري او intrinsèque A et B et C par exemple كيما A ou B ou C هذو سموهم des protéines intégrées transmembranaires aussi et en interaction avec des protéines de cytosol B. Donc ce dernier type de protéine est impliqué dans la transmission des signaux hormones. Donc هذا الدور الرئيسي تاعهم هو انه يسمحوا لي بنقل الاشارات تاع الهرمونات، الهرمونات. دونك بعض الامثله على البروتينات: قنوات ايونيه، لي كانو ايونيك، لي بومب ايونيك، ou aussi les récepteurs aux hormones et neurotransmetteurs. دونك النقلات العصبيه اي بروتين دايزون اللي هي بروتينات الالتصاق. دونك هادو امثله على البروتينات الغشائيه. راح ننتقلوا لي جلوسيد ممبرانير. لي جلوسيد ممبرانير ولا الكربوهيدرات الغشائيه، la grande majorité des glucides membranaires sont sous forme de glycoprotéines et une petite partie sous forme de glycolipides.
يعني قبيله واش قلنا، يعني واش نقولوا باللي راهم لي غلوسيد ممبرانير يعني الكربوهيدرات الغشائيه هما عباره عن غليكوبروتين ولا غليكوليبيد. Donc, au niveau de la membrane des glucides, n'existe pas l'état libre. Ils sont liés à des protéines, des lipides. يعني les glucides يعني ديما راح نلقاهم لي بدي بروتين ولا لي بدي ليبيد، يعني ما نلقاهمش ليبر. ils sont exposés à l'extérieur de la cellule، يعني ديما نلقاهم في الجهه الخارجيه تاع الخليه. دونك هذا هما لي glucides membranaires.